بتمنى يا منصور يكون موقفك مني مو مثل موقف أبوك. أبي بيخاف عليك وبيخاف علي وبيخاف علينا كلياتنا. أبوك قضى عمره كله خوف بخوف، حيط الحيط ويا ربي السترة. يا ربي السترة إيه، بس خايف لا. بتعرف ليش؟ لأنه طول عمره عايش شريف. يعني أنا المالي شريف؟ هاي المصاري اللي عم تعزقها بالطول وبالعرض هي اللي خلت أبوك يشك فيك. ليك منصور، أنا بدي إياك تفهم شيء واحد بس وتصدقني مرة واحدة، أنا ماني حرامي. أصبح مهرب؟ يا أخي ولا مهرب. لكن منين جاي هالمصاري فهمني؟ منصور أنا فعلا معي مصاري كتير، بس أنا ما سرقت حدا ومستعد أقسم بالله على هالشيء. يا أخي أنا لا سرقت حدا ولا اعتديت على حدا ولا ضحكت على حدا، أنا فجأة إجاني مبلغ من غامض علم ربك. شو بساوي؟ شو بساوي؟ برميه بالبحر؟ هي تمثيلية للأطفال. ليش عم تتمسخر؟ ما عم اتمسخر، فيك تفهمني كيف هيك من غامض علمه؟ ليك منصور، المصاري كيف اجتني ما رح اقول لك، بس بدي اياك تعرف شغله واحدة بس، اخوك عامر رجال وشريف. اخ والله ما عاد فهمان شيء ولا عرفان شيء من شيء. منصور انا ماني حرامي، صدقني. شو سمعت انك رح تخطب؟ ان شاء الله. امسك هدول. لك خلص. إيه؟ ما بقدر اخذ منك شيء، ما بتعرف ابوك شو بيساوي. لك يا اخي مين رح بيخبره؟ يا عامر انا ما بقدر. بصندوق. كثير اخي كثير. لا لا مو كثير، حطهم بجيبتك. يسلموا دياتك. الله يسلمك. شو اخبار عادل؟ وهداك الثاني من وقت اللي سافر لهلا مو باعت غير رسالة واحدة. هداك الثاني؟ الله يسامحك. معك عنوانه؟ شو بدك بعنوانه؟ شلون شو بدي بعنوانه؟ فجأة الصبي احتاج له كم ليرة. الصبي؟ بتعرف لك منصور، من طول عمري بحس انه عادل هو الصغير. هو ضعيف ما؟ ولك ضعيف، ضعيف ايه. بتتذكر لما عملوا له قتلة اخواتها لغادة؟ قسما بالله حسيت انه عم يقتلوا لي ابني الصغير. صحيح دريت انه غادة اتطلقت؟ طلقت؟ ليش لحقت تتجوز لتطلق؟ هذا اللي صار. من امتى؟ يمكن صار لها شهرين او اكثر. مسكينة، لسه ما صار عمرها 17 سنة. شو بيعرفني هالبشر كيف بفكروا؟ هلا الطلاق السريع صاير موضة. هي شبانا وين صرنا؟ ليك ها؟ ما بدنا معركة جديدة؟ لك لا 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 تخاف، أخوك صاير عاقل. لك وين شرد؟ عم فكر بأخوك عادل. هات هات أعطيني عنوانه. ما معي إياه هون بالبيت مع هناء. ماشي، أنا بمرق على البيت لما يطلع أبوك. أي مبلغ تاني بتحتاجه منصور، أخوك موجود. وتذكر أني أنا ما تخليت عن العيلة مثل ما أبوك عم يتهمني. يا ابو الهيش، شو وين سرحان؟ لك اهلين عمور، شلونك؟ ماشي الحال تمام. ايه ابي شو طلع معك؟ بشو؟ لك شلون بشو؟ بالشغل، ما اتفقنا نفكر؟ اخ يا عمور اخ. لا سلامتك من الاخ لك ابن العم. والله ما بعرف يعني ماني عرفان شو بدي اقول لك. ليك هشام، انا ما بقى اتدخل بموضوع النسوان تبعتك. انا اجيت لعندك واقترحت عليك شغل، قل لي يا ايه يا لا. خد لك يومين وفكر فيهم، بس ليصير معك نتيجة، توصل لنتيجة احكي معي. رقم تليفوني معك؟ ايه. اعطيتك اياه. يلا سلامات. الله معك. فيك؟ بتعرفني انت ولا؟ انا بعرفك شيء؟ لك اذيتك بشيء؟ شو بعمل لك اذا انا حبيتها للمخلوقه؟ لك يعني قلت لك ارتكب جريمة ويحطوني بالسجن لحتى بطل تشوفها لهنادي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لك شو عمل فيك؟ بتشوف وشك شو قالب؟ لك ما بتاكل انت ولا؟ تعال شوف. روح تسمم، اشتري السم. شو؟ الهيئة شادي زبط بفرنسا. ايه اكيد بيكون دبر راسه. بعدين انتم بتعرفوا انه شادي دائما كان عقله هنيك. ايه قضى عمره عم يحلم بالثورة الفرنسية، قام راح لعندها. لك حبيبي لك شو بجيبها لعنده؟ تخيل قال قاعد هون وجايب الثورة الفرنسية لعنده. عامر، شو يعني الثورة الفرنسية؟ هلا شو بدك وجع الراس انت؟ اخي المهم راحوا والتقوا مع بعض. طب بدنا نعرف. بتعرف؟ شو؟ والله الشادي له وحشة، لو كان هون هلا كانت هلقيت. شو اخبار اهلك انت؟ مناح. عمك ابو مراد ما بينخاف عليه. ما زعل مشان مجموعك بالبكالوريا؟ بلا زعل شوي، ما بيخلى الامر. بس بعدين قال لي يلا هيك هيك الشهادة صايرة مثل قلتها وما بتطعمي خبز. والله معه حق. طلع لك شيء بالجامعة؟ طلع لي لكان يا سيدي، طلع لي تاريخ، سجلت، قلت لحالي بكره بتفيدني بالوظيفة، يعني منه مشان الترفيع ومنه انه معه شهادة الواحد. ليش توظفت؟ بهاليومين، يعني لبين ما كمل ورائي مشان مسابقة الجمارك. نجحت؟ ايه نجحت. نجحت؟ الف مبروك. ابو مراد بيجيبها وبيجيب ابوها، يعني هلا فينا نعتبر انه صرنا مدعومين؟ ايه فينك تعتبر. هلا ما حدا منكم رح بيشتغل معي؟ شو فراس؟ شو فراس وابو فاروق؟ هلا اتركني من ابو فاروق والدهان والكلام الفاضي. اسمعوا على هالحكي، لك شلون اتركك؟ ليش حضرتك شو عندك شغل لنشتغل؟ عامل؟ مشان الله ما بدنا مشاكل. لك شباب لحظة لحظة، ما راح أعمل مشاكل، حتى لو ضربوني ما راح أعمل مشاكل. راجع لكم. يابي هلا انت عم تحاسبه كانه قدك، عامر لساته ولد يابي. بالاخلاق ما في لا ولد ولا في رجال ولا في صغير ولا في كبير، في دم، في ضمير، في قلب، في روح، في الله. لكن ما كنا ناطرينه، كنا ناطرينه ليرجع لأهله وليرجع لأصله، ومشان يرجع ومعه براءة ذمة اسمها مصاري أبصر منين جايبهم. الله يستر ما يكون جايبهم من شي درب يودينا نحن وياه على القفا. طول بالك يا أبي، طول بالك. طيب أنت شوفه، اسأله، شوف شو قصته. لك شو بدك يعني اسأله؟ المكتوب مبين من عنوانه، سيارة وبيت وبهنكة وعلى رش 500 وألوف. لك بدك تقنعني إنه هدول جابوا خلال 3 شهور؟ لك 3 شهور يا ناس. طيب يا أبي اسأله، اقعد أنت وياه تفاهموا مشان الله يا أبي، الله يخلينا إياه. لا بدي أحكي معه ولا بدي أشوفه نهائيا ببيتي طالما بشك على إنه معه قرش واحد حرام. يا أبي هو أقسم لي بالله العظيم إنه المصاري اللي معه مو حرام. ولك يا ابني في مليون شكل للسرقة. يا ريت شفت يا أبي شو عمل مع هشام مشان يرجعوا لهناء ويترك الثاني. يا أبي عامر معنا، صدقني معنا مو علينا. أنا بعرف إنه في كتير ناس صايرين هبيشة. دائما كنت أعمل حالي ماني شايف، وكنت لاقي لهم أعذار. كنت أقول على إنه المعيشة صارت غالية والرواتب ما بتكفي. بس لما وصل البل لدقني، وصلت المشكلة لقلب بيتي، ما بقيت أقدر أتحمل، ما بقيت أقدر أتحمل. ولك يا ريت الناس يخلونا شوية أخلاق، بس شوية أخلاق نقدر نطلع فيهم بالمراية بعيوننا. Yeah. is London. Well, from London we head now to Utrecht in the Netherlands. And here's some of the best moments from Utrecht. The standard has gone so much higher over the past 3 years. People just out of PlayStation, skate parks are destination. لك ابو الخير، هلا ميز مو كبير علي. لك مو كبير ولا شيء، خلصني كفي ساندويشتك خلينا نمشي. لوين؟ لك شو لوين؟ نحن ليش اجينا من بيروت وتركنا شغلنا؟ مو مشان ندور على عامر؟ خلص ساندويشتك وخلينا نروح ندور، بركي بنلقط له شي خيط. وين بدنا نلقطه هلا؟ لك شو وين بدنا نلقطه؟ بنروح بندور، بننتظره بالمحلات اللي ممكن يتردد عليها. هلا؟ لك ايه هلا احسن من النهار، ما بدنا حدا يشوفنا، بعدين اصلا مو لازم حدا يشوفنا. يعني ليش مو لازم حدا يشوفنا ولا حدا يعرفنا؟ فهمني هاي. لك يا غشيم فتح ذهنك، العلقة مع الجنائية مو سهلة، يعني صار ما صار، الله وكيلك بيطالعونا مثل ما بيطالعوا الإبرة من كومة قش، لذلك لازم نكون حذرين قدر المستطاع، يعني ممكن يلقطوا كل واحد قال مرحبا لعامر، عم تفهمني؟ بتعرف ابو الخير؟ هي افهمتني، مالي حاسبها هيك بنوب. حبيبي اللي ما بيحسب ما بيسلم، قوم خلصنا يلا شرف. يا بنت الحلال، يا بنت الحلال ما بيجوز هيك. كم لقمة، كرمالي كم لقمة بس. ما بدي، بلكي الله بياخدني، بلكي بيتحنن علي وبيموتني. لا يا بنت الحلال، لك انت عندي وبحمايتي، من شو خايفة؟ لا يا هنادي، انت مرتي وعلى راسي من فوق. شو بيك؟ شو اللي صار لك؟ شو صار لي؟ عم تسأل شو صار لي؟ ما بتعرف شو صار لي؟ بقر أنا، غنمي أنا، يا فرحتي فيك وفيك، واحد بالسجن وواحد بالقبر، وارجع أنا على شطف الكوريدورات ومعاركة الرجال الشاطط اليون على كل مرة، على كل مرة ما لها سند. هنادي أنا بموت عليكي، شو بدك قولي وأنا مستعد، جاهز أعمل اللي بدك إياه. طيب طيب يلا حبيبتي ارتاحي وحاولي تنامي شوي. Thank you. اهلا وسهلا، هلا تفضل. فيني استعمل تليفون؟ ايه تفضل على حسابك. في صفر بدي احكي مع موبايل. تكرم عينك، تفضل. شكرا. سهلا يا هلا. مرحبا عامر. اهلين هشام، منين عم تحكي؟ لك شبه؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. قوم تعي، قوم. لك قوم تعال، عم بنتظرك. أخي خد تاكسي، قله نزلني عند مطعم داكوتا. إيه داكوتا، داكوتا. بلا خلص هلا وقتك. لا سيدي، هي ولاية أمريكية. إيه ماشي، تلاقيني ناطرك تحت. أهلين هالشوم، سلامات، باي باي. We'll see all those men in, and there's the result of the street contest, and we'll see all these guys in Frankfurt for the final. Well, under yellow as you'd expect. Get a look at that. Wide front straightaway. We got all the front runners in this race coming in, bro. عامر، قد ايه معك مصاري؟ معي المبلغ اللي ممكن يحسسنا بالامان. حسسنا بشو؟ الامان؟ ما المصاري بالنتيجة امان وقوة. امان وقوة؟ شو هي دعاية دواليب سيارة؟ هشام، اللي فكرك شوي من الشوفرة والسواقة. قل لي شبك، شو قصتك؟ ولا شيء. هنادي، هنادي يا رجل، شو صاير لها؟ أكيد هذا الحقير عم يهددها. تغير، تغير كثير، مدري شو صاير لها. هي بدها؟ لك هي بدها ما تخاف، هي مسكينة وحيدة، ما إلها حدا. بتعرف قد صعب يكون الإنسان ما له حدا. معناتها لازم تختار بيناتكم، لازم تقرر. المشكلة فيها. لك شو تختار ما تختار انت الثاني؟ عم اقول لك وحدة ميتة من الرعبة، خايفة. خايفة؟ خايفة من جنان واحد منكم. البنت ما لها سند، شو بدها تعمل؟ واحد منكم لازم يتنازل. يا اخي فكروا شوي بالعقل، لك شو نهاية القصة؟ والله كبرت لك عمير، كبرت وصرت عم تحكي كلام غميق، غميق عن مزبوط وعن خبرة وتجربة. يمكن انت هلا صرت تسمعني. المهم هلا البنت ما بدها تتشرد، ساعدوها. وانا بصراحة شايف انه انت اقدر على المساعدة. خدها من هالباب، عمل لك شي موقف رجولي. وانا شو اللي عم بعمله؟ خروق؟ تفضل خذ مرتي. هيك بدك ياني اقول له للاستاذ رضا؟ ليك هشام، اولا انا وعدتك اني ما بقى اتدخل بموضوع النسوان تبعاتك بنوب. ثانيا انت اللي جاي تطلب رايي. وثالثا انت نسيان انه هناء اختي؟ نسيان انه عم تحكي بهالموضوع وكانه انا ما بيهمني امرها بنوب؟ فهمنا بقى، فهمنا يا هشام. مشكلة وقعت فيها وعم نساعدك لتطلع منها، وبعدين بس انا شايف انك رح بتروح غيرك كمان. يا خوفي بس، يا خوفي يجي يوم نوقف انا وياك بوش بعض يا هشام. حلوا هالموضوع، لك اذا مو مشانك مشان هالمسكينة. ما عم تركب معي ولك عامر، والله ما عم تركب معي. يعني اذا بدكم تضلوا هيك لوين بدكم توصلوا؟ قل لي هشام، على الشرطة، على السجون، على المقابر، على مستشفى المجانين؟ ولك انا كل خوفي على هنادي. وما زالك حنون لهالدرجة، ليش تركتها بوضع صعب وجيت لهون؟ لاني حسيت انه مو طايقتني. لك مو طايقتني ولا طايقة رضا. هشام انت بتحبها لهنادي؟ شو هالسؤال السخيف هذا؟ طبعا بحبها. ولا فكرني عم بكذب عليك؟ هشام لو كنت بتحبها عن جد كنت ساعدتها لتطلع من مشكلتها. وما قعدت تتعذب فيها. ايه وين بيته؟ اخي بيته ما بعرف مينه، بس اكيد بهالحاره هي. إيه؟ كيفك انت؟ لك يا كيف صحتك؟ ان شاء الله بخير. طمني شلون الاولاد؟ ماشي الحال ان شاء الله تمام. ماشي الحال. شو جوزتوا الابناء؟ يعني على ابواب جوازه، خاطب له هلا. ايه شو اخبارك انت؟ ما قلت لي. تمام ماشي حالي، شلونك انت؟ والله الحمد لله. شو عم تشتغل بالايام؟ ما في شيء على حطة ايدك. ايوه. أنا بحبك بس لازم تاكلي. عم تبكي حبيبي؟ ليش عم تبكي حبيبي؟ شو بعرفني؟ يمكن لأني بحبك، يمكن لأنه الدنيا قاسية كتير. حبيبتي لازم تاكلي، حتموت من جوعك. أنا بقدر أشوفك عم تبكي حبيبي. أنت أبو رجال كلهم، يا ريت أنا بموت كنا بنرتاح نحن الثلاثة. لا سمح الله، أنت ما بتستاهلي. قومي حبيبتي، قومي تاكلي. بعدين بالوقفة امشي لقلك إلا ما نعرف وين بيته. بسيطة يا عامر. امشي. تفضل ماما. يسلموا هالديات يا حق. الله يسلمك. عمورة، هي قهوة أهلا وسهلا، مو على أساس أنت ضيف؟ يو أنت الضيفة، بكرة بتتجوزي وبصيري على خانة لؤي. شو بيعرفك قلبي؟ بكرة يمكن بعد فترة أتخانق أنا وياه وأرجع لعندكم مطلقة. أنا خبصت هنوء حبيبة قلبي، أنا عن جد أنا مو قصدي، أنا آسفة حبيبتي. ستي مثل بعضها، شو هالهم؟ ما أنا هيك. لا أنت مو هيك. لكن ليش أنا جاي لهون أساساً؟ هشام ندمان وندمان لتقولي حاج. امبارح اجى بسهر عندي بالبيت طلب مني ساعده. وبده مين يساعده كمان؟ طبعا، بس شوفي بشروطنا وكرامتك بتضل فوق راسه. الله يخلي لنا اياك يا عامر. لا انا عم بحكي عن جد. هشام حاسس بالندم ومتلهف وما له عرفان من وين بده يبدا. وشو هالمشكلة اللي صايرة معه هو ومرته؟ يعني مشاكل بين كل رجال ومرأة، الظاهر ما لهم متفقين. متعود عليك. ايوه صدقتك وصدقته، اصلا انتم الرجال كلكم مثل بعض. خلصنا بقى هنا، مصلحتها لبسمة بنتك اهم منك ومنه. الرجال غلط وحاسس بالندم، شو بدك احسن من هيك؟ يسلم هالتم. من وين بتعلم هالرواق وهالحكي الحلو؟ والله كبرت يا عامر. ايه من طول عمره حكيه حلو، بس بدك مين يسمع. عيب، ما بصير تحكي هيك عن ابوكي، اسكتي. بالعكس يا امي، ما عامر المدلل عند ابي، قصدي شو بني انا اليوم عم خبص كثير. احسن شيء قوم امشي. ولوين يا مهوي؟ بدي نروح لعند لؤي ماما مشان نروح نشوف السيراميك سوا، وبعدين بدي امرق على الجامعة. عمورة، شو رأيك تروح معي لعرفك على سهرك الجديد؟ ايه بروح، ليش لا؟ عشرت، انا عجبني انا بعزمكم على الغداء، وان ما عجبني بطنش وبمشي. ايه قوم قوم، اكيد رح يعجبك، قوم. يلا بحاضركم. الله معك امي، الله معك. حبيبي، وسيارة كمان؟ هي السيارة مستأجرها إجرة. ولو؟ لا مو ولو، هيك سيارة مو إجرتها أكثر من 10 دولارات في اليوم. هلا معقول هيك سيارة أجارها بس 10 دولارات؟ سيدي فريت 15 دولار، 20 دولار، مو أكثر من هيك. والمعنى؟ المعنى إنه الشاب هيك حابب يهيس كام يوم، فاستأجر هي السيارة، مو مشكلة. أبو الخير، لا تطلع فيني هيك، أنا جاهز لأي شيء، بس القصد إنه مو نعمل مشكلة هيك على الفاضي. أخي، أنا برأيي إنه نتريث شوي. إلا امشي معي. شرف يا ستي، كله خير، كله خير، المهم أنت تكوني مبسوطة ورضيانة. أنا مالي رضيانة، طالما نفس الموديل، ليش لحتى ندفع ال double؟ شرف، شوف أختك، لك يا حبيبتي كل شيء حقه معه. بس مو ضروري أبداً تزنق حالك. خلص نحن عم نعمل شيء، خلينا نعمله مثل العالم والناس. ضروري يعني بعد فترة نرجع نصلي؟ يا مياد الغالي دائما حقه معه، بس الشغل أهم، يعني مشان السيولة. ستي هيك السوق بده، يعني يوم فيه ويوم ما فيه. المهم هلا بلكي الله يبعث لنا شيء مشروع ويكون مدهن. ليش شو صار بمشروع الآلات الطبية تبعك؟ القديم خلصنا منه، الجديد لسه. بالمناسبة عرفت لكم شو قصة البضاعة؟ شو؟ يعني موديلها قديم شوي، بس نحن بدنا 20 سنة لنوصل له. ليكون في شيء غلط. ولو ميادة، معقول أنا تفوتني هيك ملاحظة؟ أنا المشروع الجاي ما رح شاركه لأبو أحمد، رح آخده لحالي. عرفت مصدر البضاعة منين؟ يا ستي ولا تزعلي، كمان راسلت الشركة. هذا هيك وما صار له بالسوق غير من امبارح. يا ستي الله يحميه، باينته خايف على مصلحته. ايه صهري العزيز، شو بيلزمك سيولة، شو بيلزمك مصاري، أنا جاهز خيو، لا توفرني. تشكر أخي عامر، فيك البركة والله. شاء الله. وصل. سلامات. سلم. سلام. ولك شبك؟ شبك؟ لشو حاطة العقدة؟ مالي حاطة عقدة ولا شيء، بس أنت ما بدك تجاوبني على سؤالي؟ هلا أنت ليش دائما مصرة توجعي راسك بهيك مواضيع؟ عم وجع راسي؟ هلا أنا عم وجع راسي؟ أنت أخي ولا لا؟ ولا مو من حقي خاف عليك؟ من حقك، بس سؤالك كله ما له طعمة. لا له طعمة، وأنا مصرة أعرف قديش معك مصاري. إيه، وأنا مصر إني ما جاوبك. خلص بقى روحي هلا انزلي وحاجة ولدني. أنا بعرف إنه لك معزة خاصة عند أبوكي، مشان هيك بدي إياك تروقيه وتحضري لي إياه. قولي له عامر مستعد يصالحك. حضره؟ كيف؟ حضريه شوي، قولي له عامر عم يساعد هناء لتطلع من مشكلتها، احكي لك معه كم كلمة حلوة. قولي له عم يبعث مصاري لعادل. أبوك لو بده يمد إيده لحدا لكان وضعنا المادي غير هيك من زمان. طيب شو بيعمل يعني؟ شو بساوي؟ مصاري واجتني من غامض علم ربك، شو بساوي؟ لا تساوي شيء أخي، لا تساوي شيء طالما إنك صريح معي. بخاطرك. مع السلامة. عفوا استاذ. خير؟ اجانا على الفاكس عم يقول انه واحد من هون من دمشق للتكييف، هذا طالب عرض. ومن مين الفاكس؟ من Medicine Machinery. Medicine Machinery عم يقولوا انه طالب قطع، والقطع هي بالعادة مو للتصدير. ومنو هذا دمشق للتكييف؟ لك ما يكون لؤي. لؤي فعلا، لؤي استاذ. عيد عيد عيد. Medicine Machinery بعثوا لنا فاكس عم يقولوا انه في عندنا زبون طالب آلات، وطالبين منا انه احنا نتصل معه ونعرض عليه آلات بديلة. هالآلات الموجودة بالكتالوج 4W SX 98، لأنها بتستخدم نفس المواد استاذ. وطالبين كمان عم يقولوا انه تخلي اتصاله معنا عن طريقكم. ليش هو شو طالب منهم؟ هو طالب مكانات الكتالوج الثاني 4W SP 82. يخرب بيت قلبه. لك هي مكانات بطلاني من 10 سنين. العمى وقع على رجليه السيد لؤي. نعم استاذ؟ لا لا ما في شيء، بس باينته حكى مع القسم الغلط. اتركه. اول قال لك اكتب للشركة. عود عود عود. اكتب اكتب. من أجل تسريع العملية نرجو توجيه الزبون كي يتصل بنا، نحن وكيلكم المعتمد. بس أنا بعرف البضاعة القديمة هي من أفريقيا. هلا أنت كمان بدك تعمل ذكي؟ اكتب عم اكتب، اكتب اللي عمل لك عليه خلصني. خليني أكدو على إنه الآلات اللي طالبها ما عادت تحت التصنيع، ويأكدوا على موضوع الاتصال فينا. حاضر استاذ. ولا لك استنى استنى، نفس الطلب اللي طالبه لؤي اطلبه نفسه بالحرف، اطلبه من هذا اللي شو اسمه بابا نارو، بابا مدري تشومبا، بابا مدري تشومبا، بعت له خليه يعرض علينا بأسرع ما يمكن. يلا حبيبي يلا. حاضر استاذ. والله واجيت برجليك يا سيد لؤي، طمعت ما هيك؟ ولك يا ابني الطمع مش جامع. على كل هي احسن شغله بتعملها بحياتك. يخرب بيت قلبك يا ابو احمد، طلعت انت الوكيل؟ طيب شلون فاتك خبر المناقصة؟ الو مرحبا، انا المهندس لؤي. ممكن تعطيني السيد ابو احمد؟ الو مرحبا عمي ابو احمد، شلونك؟ شو يا الله يتم عليكم. قال طلعتوا انتم الوكلاء لدسم ماشينري. طيب ما تحكي، كنا ما بعتنا لهم لانه هلا وصلني منهم فاكس. ايه عم بيقولوا لي اني احكوا معكم. شو بها كلمتنا عمي ابو احمد؟ والله مو عرفان انه انت الوكيل. ايه هو فعلا انت بالذات كان لازم اسالك. حقك علي يا عمي ابو احمد. سيدي هي عرفنا معلومة جديدة. ودخلك ليش اتصلت فيهم؟ مشان مناقصة مستشفى الجلاء ما هيك؟ الجلاء؟ معناها ليكك عارف. لا يا لؤي لا، بزعل منك ها. أنا بدرى بكل المناقصات قبل ما تطلع. إذا؟ إذا شو؟ يعني قصدي أنت رح تدخل على الخط؟ هو أنا كنت ناوي بس. بس شو عمي أبو أحمد؟ لا عمي لا، مالي مصلحة. فوت أخي فوت، وما دمت أنت داخل فيها أنا ما عاد لي مصلحة فيها أكثر وأكثر. لا لا رح أترك لك إياها مشان ما تفكر لا سمح الله بإني أنا عم نافسك. لا وغير هيك كمان أنت جيب البضاعة من راسك لراسهم. لا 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 أنت مالك علاقة، أنا عمولتي باخذها من برا لبرا. إيه خليها تبين معك، أنت استوردها. إيه طالع إجازة استيراد وحلال عليك. شلون ما فيهم يعرضوا؟ لا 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 ولا يهمك، اعتمد علي. العرض أنا بجيب لك إياه. بتستاهل يا لؤي، أنت بتستاهل. موفق. الله معك يا ابني، الله معك. والله وعليت يا لؤي. عينك؟ صدقت؟ صدقت. قوم معي هلا. لوين؟ على البيت يعني لوين؟ قوم. لوين؟